السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. معكم خوكم ياسين، واليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لو كوبل. دونك على بركة الله نديفينيو لو كوبل. قال لك اون ابيل كوبل لو مومون دو دو فورس تيغال. قال لك دابا الكوبل سي ان مومون ديال واحد دو فورس تيغال، واحد جوج تاع لي فورس كيتساواو اوبوزي، يعني متعاكسين. الا كانت واحده فورس بوزيتيف غتكون وحده نيجاتيف. Et de lignes d'action parallèles. De la ligne d'action des deux forces ديما parallèle. يعني c'est-à-dire خص la force إلا كانت غادية هكا خصها تكون parallèle مع la force اللي غادية العكس ديالها. ما نقدروش نلقاو شي فورس هكا و اون اوتر هكا. هذا خصنا نلقاو جوستومون لا كومبوزونت لي parallèle باش نحسبوا الكوبل. دونك قلنا لو كوبل سي ان مومون، هذا متفقين عليه. لو كوبل سي ان مومون دو فورس تيغال. دونك هاد لي دو فورس كيتساواو عندهم لا ميم فالور. دونك هنا الا كانت باغ اكزومبل 100 نيوتن غتكون هنا موان 100. دونك ils sont égaux opposés. يعني الا كانت هذا عندها اشاره بوزيتيف هذه تكون عندها اشاره نيجاتيف. اي لي لين داكسيون باراليل، عندهم لا لين داكسيون باراليل، يعني غاديين في واحد لا لين. دونك الا كانت هذا عندها واحد لونغل كتفورمي واحد لونغل ديال 90، حتى هذه خصها تكون كتفورمي 90. نكتبوا لا فورمول ديال لو كوبل. دونك لو كوبل بويسكو سي ان مومون غنكتبوه على شكل مومون، ولكن غنديرو ام سي باش نديفيرونسيو حيتاش سي ان مومون كوزي بار ان كوبل. العلاقه كتقول هي لا فورس. لا فورس سوا كتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، وغنشوفو من بعد امتى كتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. بلوز او موان لا فورس فوا لا ديستانس اللي ما بين جوج تاع لي فورس. هنا عندنا ا بلس بي ديال ا بلس بي اللي هي نيت بلوز او موان فورس ديال دي. دونك المومون كوزي بار لو كوبل هو لا فورس اللي عندنا فوا لا ديستانس اللي ما بين لي دو فورس اوبوزي. دونك ها هي لا فورس، ها هي لا ديستانس فور لي دو فورس. هذه هي لا فورمول ديال لو كوبل. سي لا ميم كو لو فورمول ديال لو مومون نورمال، غير هو لو مومون نورمال كتكون هاد دي بغا دو لوفي ما بين لو بوين فين اونكاستري لوبجي اللي عندنا ولا فورس، هذه هي دي. وهنا كتكون لا ديستانس اونتر لي دو فورس. سينون سي لا ميم فورمول، غير باش ديفيرونسيو بيناتهم. ناخدو ان بتيت اكزومبل. عندنا هنا واحد لابوتر، عندنا حنا واحد لاكس او، وعندنا ان كوبل. إلا لاحظتوا هنا باش كتعرفوا دابا في لي زيكزيرسيس باش تعرفوا لي كوبل بان غتشوفوا لا ميم فالور. دونك لا فورس elle est égale، les deux forces sont égales، وعندهم دو ديريكسيون اوبوزي، وعندهم لا ميم ils sont parallèles. كتعرفوا بانه راه كوبل. دونك هنا بغينا نحسبوا لو كوبل ديالنا. شحال يساوي لو كوبل؟ المومون كوزي بار لو كوبل. ها هي لا فورمول، هي ام لو مومون ديال الكوبل هي لا فورس فوا لا ديستانس. لا فورس عندنا حنا شحال؟ 50 فوا لا ديستانس هي 30 بلس 20 اللي هي 50. دونك 50 فوا 50 اللي هي 2500. سي سا 2500 نيوتن بار متر. غير دابا هنا الاشكال واش غتكون اشاره بوزيتيف ولا نيجاتيف. اجي نشوفو هنا ونرجعو نشرحو هنا ونرجعو ليكزيرسيس ديالنا. لا ريبريزونطاسيون دو سونس دان كوبل. دابا لو كوبل في دي زيكزيرسيس كيعطيو ليكم بهذا، كيعطيكم هاد لو سين باش تعرفوا بان كوبل. هنا شوفوا لي ديريكسيون ديال هاد الكوبل. هاد لا فورس غاديه لسيت ديريكسيون، وهاد لا فورس غاديه هنا بحال دو سيت فاصون. دونك هاد لا فورس غاديه هنا وهاد لا فورس غاديه هنا. دونك لو مومون كيفاش غيكون؟ لو مومون غيكون دو سو سونس لا.
وإلا كان لو مومون اش قلنا في لو كور ديال لو مومون اللي ديجا شفنا قلنا إلا كان لو مومون في لو سونس تريغونوميتريك كيكون بوزيتيف وإلا كان في لو سونس اوغير كيكون نيجاتيف. إن السونس هذا عكس عقارب الساعة يعني لو سونس تريغونوميتريك دونك لو مومون اي بوزيتيف. وهنا نشوفو عاوتاني لا ميم شوز لي فلاش غاديين هنا دونك فورس هكا و فورس هكا دونك غيدور في لو سونس اوغير مع عقارب الساعة دونك سي ان مومون ام سي نيجاتيف وهنا سي ان مومون كوزي بار ان كوبل بوزيتيف. اجي نشوفو شنو عندنا هنا عندنا واحد لا فورس 50 جايه من التحت وحده من الفوق دونك غدور لينا لا بوتر ديالنا بهاد لا فاصون دونك ان السونس هذا سي لو سونس تريغونوميتريك يعني غدورو بهاد لا فاصون دونك سي بلوس. دابا كتمنى هاد القضيه ديال لي سين لا كونفونسيون دي سين ردوا ليها البال كنتمنى تكون مفهومه. نجيو لواحد ليكزيرسيس اخر. هاد ليكزيرسيس سي ان مومون سامبل. علاش ماشي كوبل؟ حيتاش كاينه اون سول فورس ما كايناش شي فورس اوبوزي باراليل ليها بانها غتكون غتكريي لنا ان كوبل دونك سي ان مومون. غنحسبوها دونك بغينا لو مومون بارابور لو بوين او مي الا كنشوفو سي اون فورس ماشي باراليل لا لين داكسيون ماشي باراليل لين نوتر ديال لاكس دونك خصنا نلقاو لا كومبوزونت fx ou fy. Donc c'est même demandé fx, fy ou le moment. Donc fx fait le cas شحال تساوي donc f les x هاد l'angle formé مع axe des y. هذا c'est l'axe des x وهذا l'axe des y et il est formé مع l'axe d'y donc غتكون la force fois sinus ديال l'angle اللي هو 30 égal au effectivement la force par rapport à y غتكون la force fois le cosinus de l'angle اللي هو 30. donc application numérique la force شحال عندنا هي 50 donc 50 fois sinus 30 غتعطينا 25 donc هنا 25 نيوتن au fois 50 fois le cosinus غتعطينا 43,3 نيوتن. دابا لقينا لي كومبوزونت بارابور ا اكس و اي ولكن هنا دابا واحد لا فورس elle est pas sur l'axe ديال لو بوين او دونك هادو بجوج هما يكريو ان مومون مي غنديرو بان لو بوين او هذا ديالنا اف اكس ça va le faire tourner dans le sens horaire donc c'est un moment négatif ou fy c'est une force fait le sens trigonométrique l'axe donc ça va donner un moment positif donc le moment ça va donner fy يعني غيكون donc fait le sens يعني sens horaire غيكون moins شحال f ça c'est fy ça c'est fy et ça c'est fx donc c'est moins fy fois شحال اشنو هي لا ديستانس اللي ما بين هذا وهذا لاكس هي 10 fois 10 plus حيتاش هذا غدورو في لو سونس تريغونوميتريك غتعطينا fx fois شحال لا ديستانس ما بين هنا وهاد لاكس هي هاد لا ديستانس اللي هي 5 donc application numérique moins 43,3 fois 10 plus fx c'est 25 fois 5 ça va donner combien donc moins 43,3 fois 10 plus 25 fois 5 غادي تعطينا moins 308 نيوتن par mètre. Voilà, حنا وصلنا لو مومون ديالنا.
هنا ندوزو للدوزيام اكزومبل. هنا الى شفنا كاينين دو فورس لي ايغو، تكون موان ايغو باش كنعرفو ان مومون كيكونوا دو فورس ايغو اوبوزي، هذا في هاد لا ديريكسيون وهذا في هاد لا ديريكسيون، و لا لين d'action ديالهم، la ligne d'action elle est parallèle. Donc effectivement c'est un couple. Donc باش نحسبوا هاد الكوبل MC، اشنا لا فورمول كنقولوا لا فورس اللي هي في notre cas la force، هذا لا فورمول fois la distance donc plus ou moins la force عندنا غناخدو 100، la distance ما بين هاد لي دو فورس هي 5 plus 5 اللي هي 10، مي واش بلوس ولا موان. دونك نشوفو هاد لا فورس كتدفع لا بوتر ديالي فيغ لو هو وهادي vers le bas, donc c'est un sens, donc la poutre de la façon, donc c'est un sens trigonométrique, donc c'est plus. Donc on a 100 fois 10, donc c'est 1000 newtons. Si on suppose que la force est de newton, 1000 newtons par mètre. Voilà, هذا هو الدرس ديال الكوبل. الدرس اللي ساهل الكوب سي بحال لو مومون، فورمول فاسيل هي لا فورس فوا ديستانس صافي. وكتشوف واش يساجي عندك دان مومون عادي اللي كتكون اون فورس اونيك، ولا كيكون ان كوبل اللي افيكتيفمون خصك تفيريفي واش لي فورس سون ايغو، واش ils sont opposés، واش عندهم لا لين d'action parallèle. دونك الا كانوا هاد لي 3 ريغل، هاد لي 3 كونديسيون، راه كيكون عندك كوبل وكتحسب بلا فورميل ديال المومون عادي. فوالا لا فيديو ديال اليوم سالات، كنتمنى يكون الدرس ساهل وفهمتوه مزيان، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. في امان الله.